هنا شو جابك؟ صابر انا ما عاد فيي. ها؟ شو صابر شو ما عاد فيكي؟ بحبك، عم بحلم فيك ليل نهار. لك انت مجنونة، مجنونة انت، شو بدك؟ بدي اياك ولا تخليني اعمل بحالي شيء. ها؟ لك يا هي شقة بناية والناس طالعة نازلة، والله إذا حدا شافك وأنت هيك صغيرة بتروحي لي بتروحي حالك. إيه مين دريان؟ خلص بعد لي. ما في فوتي. طيب مثل ما بدك، بس نحكي كلمتين، والله مشتاقت لك. لك يا ربي يا ربي يا ربي، لك يا قسما لا بسحبك من شعرك هيك ومش حطك على بيت أهلك. ها؟ طيب شو أعمل؟ قلي شو أعمل، والله بحبك. لك يا عمو يا عمو. لك لا تقلي يا عمو، لا تقلي يا عمو، شو مفكرني؟ اصلا انا ماني اصغر من سعدة بكثير. ها ها، ما هون حطنا الجمال، لك سعدة اختك. واذا انا بحبك اكثر منها. هند هند علي الله يرضى على اسمك، لك روحي قبل ما ينزل حدا يطلع حدا. والله بصرخ. ها؟ طيب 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 فوتي لجوا، ما في، اسمعي ولي، يا بتروحي من هون يا قسما بالله ما بتعرفي شو بساويها. طيب طيب، بس وعدني انك بتحبني الي وانك بدك تتجوزني. لك لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله، لك انت مين دلك لهون؟ مين وصلك لعندي لهون؟ حقتك. ليكي هند، هذا الكلام مو علي، ما حدا بيعرف مطرحي هون. بعدين يا بنت الحلال، يعني اذا بدي اشوفك فمو هون. وين ما بدك، ان شاء الله على المريخ. ماشي هلا تيسري، وانا بظبط موعد وخبرك. يلا تيسري، الله معك الله معك، روحي احسن ما اعمل بحالي شيء. خلص امرك بروح، بس بدي اياك تعرف انه هذا الشيء اللي عم بعمله كله لاني بحبك. لك انت مين بتعلمي هذا الحكي؟ روحي ضبي بالبيت، قسما بالله اذا بتطلعي من البيت بلا اذني بدي ها. امرك. هند؟ يا عيون هند. مين قال لك على مطرحي؟ سألت غليص. ماشي يا غليص النس. صابر حبيبي مشاني، الله يوفقك، لا تعمل له شيء. روحي هلا روحي. يا محمد يا محمد يا محمد.